السلام عليكم. ألعاب رعب البقاء نوع يحظى باحترام كبير من قبل كثير من الأشخاص في مجتمع اللاعبين، وحتى اللاعبين اللي مش متعمقين في هذا اللون بيعرفوا سلسلة Resident Evil أو Silent Hill أو حتى Fatal Frame. ولكن قبل صدور هاي الألعاب أصدر مطورين شركة Infogrames لعبة Alone in the Dark 1992، وكان يعتبرها اللاعبين واحدة من أولى ألعاب رعب البقاء. ومن خلال هاي اللعبة توضح لمجتمع اللاعبين إيش راح يكون مستقبل هذا النوع من الألعاب. وفي هذا الفيديو إن شاء الله راح نتكلم عن قصة هاي اللعبة بالتفصيل. لا تنسوا اللايك والاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات. خلينا نبدأ. تبدأ اللعبة في شهر يونيو عام 1930. تم تقديم شخصيتين قابلات للعب كانوا بداخل مركبة، واللي هم المحقق إدوارد كارنبي وإيميلي هارتود. إدوارد كان محقق خاص، ومن خلال المشهد تبين إنه إيميلي استأجرته عشان يعثر على عمها المفقود جيرمي هارتود. إيميلي أخبرت إدوارد إنه عمها ممكن يكون ممسوس، لأنه دائما بيحكي للجميع إنه رجل الظل بيتبعه وبيراقبه في جميع الأوقات. وخلال حديثهم كانوا يعتقدوا الاثنين إنه هذا الكلام مش صحيح، ولكن إيميلي حكت له إنه في أشياء غريبة بتحدث في عائلتهم وبتؤدي للتدهور والكآبة، لأنه كل فرد في عائلتهم مدفون بالجنون. ولكن عمها جيرمي مفقود وما قتل نفسه. وأضافت إيميلي إنه عمها كان معين الدكتور جراي عشان يحلل نفسيته على أمل إنه يساعده ويلاقي له علاج بداخل منشأة نفسية اسمها ديرسيتو مانور. ولكن إيميلي ذكرت إنه في رسالة وصلتها من عمها جيرمي كان إلها رأي ثاني، لأنه لما قرأتها كان نص الرسالة بيحكي إنه جميع الأعضاء والموظفين والمرضى في منشأة الطب النفسي جزء من طائفة معينة، وإنهم بيحاولوا القضاء عليه. إيميلي كانت تعتقد إنه هاي مجرد قصة، وكان يرويها عمها جيرمي عشان يقنع نفسه إنه الأوهام اللي بيعيشها حقيقية. وأضافت إنه جيرمي مش مهم لدرجة إنه حدا يقتله. على أي حال بوصلوا أبطال القصة للمنشأة، وبعد طرقهم للباب ما حدا جاوب، الأمر اللي استدعى إدوارد للالتفاف من الباب الخلفي عشان يدخل. بعدها توجه للباب الرئيسي وفتح الباب لإيميلي. ولما أصبحوا بالداخل بشكل مفاجئ ظهرت مدبرة المنزل ماجدالين، وبعد تعريف نفسهم عليها سألوها عن جيرمي، ولكنها ما كانت صريحة بمكان وجوده، وحكت لهم إنه اختفى بمكان داخل المصحة وبيحاولوا العثور عليه. بنفس المشهد بظهر 3 أشخاص على الدرج، فتاة صغيرة وامرأة كانت ترتدي فستان لون أخضر ورجل بيرتدي بدلة. والظاهر إنه إدوارد تعرف على الفتاة الصغيرة، ولكنه ما بيعرف كيف ووين شايفها، بس كانت مألوفة إله بشكل كبير. مدبرة المنزل كانت مصرة على مغادرتهم وحكت لهم يرجعوا بكرة. إدوارد أصر على الدخول بالقوة وتوجه على الطابق العلوي. مدبرة المنزل دلتهم على مكان غرفة جيرمي وطلبت منهم ينتظروها هناك لغاية ما تخبر الدكتور جراي. أثناء تواجدهم في الغرفة بعثروا على دفتر يوميات جيرمي، وكان يحكي إنه رجل الظل كل ليلة بوقف على عتبة غرفته وشكله مرعب جدا. وذكر مكان اسمه دير تاريويلا اللي بتملأه الشمس، وإنه كل ليلة برسم المكان بذاكرته وبروح لهناك عشان يريح روحه. إدوارد بعثر على صندوق مغلق وبكون موجود بداخله ورقة مرسوم عليها طلسم، وسأل إيميلي إذا بتعرف أي شيء عن هذا الطلسم، وجاوبته بالنفي، وبعدها أخفاها بجيبه. بالمقابل إيميلي بتعثر على قطعة قماش ملفوفة، ولما فتحوها عثروا بداخلها على صورة عمها جيرمي، وكان يحمل بإيده نفس الطلسم اللي عثر عليه إدوارد، وكتاب اسمه تأملات في قوة الفعل. إيميلي حكت لإدوارد إنها بدها تروح تقابل الدكتور جراي. وبعد وقت قصير خرج إدوارد من الغرفة، وصار شيء غريب بحيث إنه لقى مكان الغرفة تغير، وبعد تفقده للمكان اتفاجأ بإنه المكان كله تغير وصار مكان ثاني. بعد نزوله من الغرفة وتجوله في المنزل بصادف وجود مخلوقات غريبة، وكان بتوجب عليه إنه يقاتلها عشان ينجو بحياته. خلال هربه من الوحوش دخل لمكان وتفاجأ بوجود شخص ضخم اسمه باتيست، كان يحمل بإيده مطرقة وبيحكي لإدوارد بإنه كلاهم أغراب في قصة جيرمي، وإنه جيرمي اللي عمل فيهم هيك. ولما سألوا إدوارد إنه كيف هيك صارت الأمور، حكى له باتيست إنه بسبب تعاهد جيرمي مع رجل الظل، وحذرهم من هذا الحكي ولكنهم ما اكترثوا لتحذيره. وحكى له إنه جيرمي مختبئ في مكان صعب أي حدا يوصل له، لأنه بيمتلك قلادة سحرية بترشده على الاختباء في أي مكان يريده. وهاي القلادة عبارة عن أداة حصل عليها من امرأة اسمها جاكسون موجودة في نفس الشارع، وهاي المرأة بتكون كاهنة وبتتعامل في سحر الفودو. بكمل إدوارد طريقه وبعثر على صالون الآنسة جاكسون، وأثناء بحثه في الداخل بشوف طاولة موجود عليها ساعة بركب فيها نفس الطلسم الموجود على الرسمة. الآن بتوجب على إدوارد إنه يحط الطلسم في مكانه ويحل اللغز، وبعد حل اللغز بظهر له على شاشة الطلسم إنه فتح مكان ذكريات جديد. أثناء خروجه من باب الصالون بتفاجأ إنه بداخل مكتب السيد جراي وكأنه ما صار معه أي شيء. وحكى له جراي إنها مدبرة المنزل بلغته إنه المحقق إدوارد واللي بيشتغل مع بنت أخ جيرمي طالب مقابل
مقابلته في مكتبه. إدوارد أجابه بنعم وحكى له إنه محقق خاص وطلب منه معلومات أكثر عن جيرمي. الدكتور جراي رفض هذا الحكي وحكى له إنه غير مسموح الإفصاح عن خصوصية المرضى. بدون جدوى أو أي معلومات بغادر إدوارد مكتب الدكتور جراي، وأثناء مسيره في المنشأة بدخل من باب وبعثر على إيميلي حكت له إنها كانت تبحث عنه وما لقته. إدوارد استغرب الأمر وحكى لها إنه في أشياء غريبة بتصير هون، لأنه قبل شوي كان مع الدكتور جراي، وسألها إذا لاحظت أي شيء غريب بصير في هذا المكان. إيميلي حكت له إنه الجميع هون بتملص من الإجابات بشكل غير طبيعي، وطلبت منه تجميع الشتات نفسه والتركيز عشان يقدر يساعدها. كلام إيميلي هون كان في رسالة واضحة للمحقق إنه صار يهذرب. على أي حال إدوارد الآن صار يعرف إنه بيقدر ينتقل من خلال الطلسم اللي معه لعدة أماكن معينة، وقال لإيميلي إنه بده يستخدم الطلسم عشان يتبع جيرمي للمكان اللي ذكره في الكتاب، وكان هذا المكان اسمه تارويلا. من خلال الساعة الفلكية بيستخدم الطلسم وبدخل لمكان جديد من ذكريات جيرمي اسمه التل المقيت. خلال مسيره في هذا المكان المظلم والكئيب بواجه بعض المخلوقات الشرسة والمفترسة، وبعد ما يتفادى الوحوش بعثر على امرأة بترتدي ملابس مدبرة المنزل وسألته عن سبب تواجده في المكان، وحكى لها انه محقق وببحث عن شخص اسمه جيرمي. اجابته المدبرة انه جيرمي يمكن ما تعرض للأذى ولكنه مش بخير بتاتا لكونه تعرض للعنة ديرسيتو. اثناء حديثهم بهجم عليهم وحش ضخم، وإدوارد بتناول حقيبة عن الأرض، وأثناء محاولته الهرب منه بسقط على الأرض وبنتقل من المكان اللي هو فيه للواقع بشكل مفاجئ. بيستمر إدوارد في التنقل في المنشأة وجمع الحقائق، وبتوجه لداخل كنيسة، وهناك بعثر على سرداب عائلة هارتود، وبداخله مقبرة عائلية قديمة. عثر هناك على تابوت بداخله امرأة ميتة، وعلى يمين التابوت كان موجود جيرمي. ولما سأله إدوارد عن سبب تواجده هون وإنه الكل ببحث عنه، حكى له جيرمي إنه موجود هون عشان يبعد الشر لأطول فترة ممكنة، وإنه قطع وعد مريع مع رجل الظل، وبس تشرق الشمس راح يكون مقيد في السلاسل في معبد الصحراء المغمور للأبد. واللي خلاه يحكي هذا الكلام كونه حصر الشر الموجود في ديرسيتو وتأكد إنه ما يأذي أي شخص خارج هذا المكان. إدوارد سأل جيرمي إنه ليش كنت بدك تروح على تارويلا؟ جيرمي أجابه إنه غير مسموح له الذهاب لهناك، فحكى له إدوارد إنه إذا رحت أنا لهناك إيش بصير. وبشكل مفاجئ بظهر رجل الظل من خلفهم، وبيحاول جيرمي إنه يمسك إيد إدوارد عشان يهربوا، لكن إدوارد بوقع وبصدم راسه في التابوت. وبعدها بظهر المشهد وهو داخل غرفة ونفس الفتاة اللي كانت بالتابوت ميتة على التخت. بكمل إدوارد طريقه في البحث وبعثر على رجل اسمه خوان كان جالس تحت شجرة، وسأله إذا كان هذا المكان هو نفسه دير تارويلا، وبحكي له نعم صحيح هو نفسه، وعرف عن نفسه إنه هو مؤلف كتاب تأملات في قوة الفعل. هذا الكتاب اللي عثر عليه إدوارد باللوحة في غرفة جيرمي، وحكى له إنه جيرمي ما قابله نهائيا، وإنهم حاليا جالسين في مكان ما سبق على جيرمي إنه زاره نهائيا. إدوارد سأله عن سبب إصرار جيرمي لزيارة هذا المكان، وحكى له خوان إنه خلال جلسات جيرمي مع الدكتور جراي كان يطلب منه يركز على أي شيء بيشعره بالطمأنينة، وكان يتخيل هذا المكان بعقله كنوع من أنواع التوازن العقلي والروحي. وكمساعدة من إخوان لإدوارد حكى له لازم تتوجه على مكتبة الدير عشان تعرف إيش العلاقة بين جيرمي ورجل الظل. وقبل ما يروح على المكتبة حذروا إنه رجل الظل متواجد فيها لكونه قعد فترة طويلة يبحث في نصوص الكتب. بعد وصول إدوارد للمكتبة بظهر له رجل الظل، وكان الخلاص الوحيد منه إنه يهرب وما يوقف لأنه راح يقتله. بالفعل بوصل لأعلى قمة المكتبة، وهناك عثر على كتاب وصار يقرأ فيه عشان يفهم سبب ترابط جيرمي ورجل الظل. وبشكل مفاجئ ظهر رجل الظل وأخذ الكتاب من إيد إدوارد. خلال الأحداث هاي ظهر إخوان وكان ماسك في إيده صفارة، ولما صار يصفر شتت انتباه رجل الظل وقدر إنه ينقذ إدوارد. إدوارد ذكر لإخوان إنه قرأ في الكتاب اسم شركة شحن بريكزيت. بعدها بتوجه لمكان كانت تجلس فيه فتاة اسمها روث، سألها عن مكاتب الشحن، وحكت له إنه مكاتب الشحن جنوا أموال طائلة ومكتبهم متواجد على البحر، ومباشرة انتقلت فيه للمكان بطريقة غريبة. الآن بتوجب على إدوارد إنه يبحث في منطقة نيو أورلينز عن المكان الأول اللي التقى فيه جيرمي مع رجل الظل. بالفعل بوصل إدوارد لأول مكان صار فيه إبرام العقد بين إدوارد ورجل الظل، وعثر على جيرمي هناك. جيرمي برحب فيه وبيحكي له أهلا فيك في مكان الساحر الأسود إنيار لا تحتب. وبالمقابل إدوارد بيسخر منه وبيحكي له عشان هيك أنت مصر تناديه برجل الظل عشان توفر على حالك نطق اسمه، وإنك خايف من ساحر مسرح وخليته يعيش داخل رأسك. وخلال حديثهم طلب منه يكمل آخر محادثة كانت بينهم ويحكي له عن كيفية فسخ العهد اللي قطعه مع رجل الظل. جيرمي بيحكي له إنه فيش طريقة لأنه راح يصير طليق ويقتل كثير من الأبرياء، لكن إدوارد أصر عليه وحكى له إنه في طريقة للخلاص منه. رد عليه جيرمي
جيرمي إنه في طريقة من خلال خطوات معينة عشان تتخذها، ولكنك ما راح تلاقيها وراح تظل مدفونة في معبد الصحراء الخاص في رجل الظل. في هاي اللحظة إدوارد ما تمالك أعصابه ومسك جيرمي وحكى له لازم تساعدني عشان أقدر أساعدك. جيرمي رفض طلبه وحكى له إنه لازم يعمل هاي التضحية ودفعه على الأرض وهرب. ومن خلال نفس المكان بعثر إدوارد على مكان سري بداخل التابوت اللي كان أمامه، وهذا المدخل بوجهه للصحراء. وأثناء بحثه عن المعبد وعثوره عليه بعثر في داخله على خنجر والعقد المبرم بين جيرمي ورجل الظل. وبشكل مفاجئ بظهر مجموعة خفافيش كبيرة وبتحمل إدوارد وبتطير فيه خارج المعبد. بظهر مشهد إدوارد ملقى بداخل منزل، وبس يستعيد وعيه بلاقي إيميلي واقفة أمامه. حكى لها إنه قدر يعثر على طريقة فسخ العقد بين جيرمي ورجل الظل عشان يرجع كل شيء لطبيعته، وبالمقابل هي حكت له إنها عثرت على بعض معلومات منشأة ديرسيتو والمرضى، وإنه في 2 من المرضى بالإضافة للكاتب ماتوا بشكل غريب. بكمل إدوارد طريقه للبحث عن جيرمي وبعثر على مكان أسفل المنزل بيكون مختبئ فيه جيرمي داخل قارب، وكان لازم عليه يحرر القارب. وبعد عدة هلوسات وأوهام وقع بالأسفل وشاف جيرمي والدكتور جراي بجلسة علاج، ولكن ما كان حدا منهم شايفه أو سامعه لغاية ما صار يصرخ بصوت عالي. وبغمضة عين كان إدوارد في الواقع وكان يتوهم إنه جراي وجيرمي بجلسة علاج، وفي الحقيقة كان جراي جالس لحاله. وحكى لإدوارد ليش بتصرخ، ولما سأله إنه جيرمي كان جالس معك جراي حكى له إنه طول اليوم ما شاف جيرمي. إدوارد بتوجه للبحث عن جيرمي وبدخل في الذاكرة التالية، وهاي المرة بتكون من ذكرياته الخاصة. وكانت هاي الذكرى عبارة عن قضية لفتاة اسمها جريس، وكان يشتغل عليها في مكتبه وهو مخمور. وبعد جمعه للدلائل بتذكر انه هاي قضية خطف البنت من قبل والدها لخارج الولاية، وهذا الرجل غلط بانه باع لوحة كانت تهتم فيها زوجته لجامع لوحات اسمه ثورن هيل عشان يمول مشروعه. ام الفتاة استأجرت إدوارد عشان يرجع بنتها واعطته معلومات عن اللوحة، ومن خلال هاي اللوحة قدر انه يتعقبوا عن جسر نهر بيرل. ولما وصل على جسر النهر اتفاجأ بوجود الفتاة اللي اسمها جريس، وهناك تذكر انه لما كان يتبع الفتاة ووالدها بالمركبة صدم مركبتهم وسقطت في النهر، وخلال محاولته لإنقاذهم أنقذ البنت وترك أبوها يغرق في النهر. بعدها عاد جريس لأمها وأخذ أجره منها. الآن كان على إدوارد إنه يرجع يعيش الذكريات مرة ثانية على أمل إنه يحاول يصلح غلطه وينقذ أبو البنت. وبعد نزول المركبة الغارقة هذا اللي صار. بيستيقظ إدوارد داخل بانيو الاستحمام في المنشأة والمياه بتغمره، وكانت إيميلي واقفة عنده. بتوجهوا الاثنين على مكتب الدكتور جراي عشان يكملوا جمع الدلائل، وهناك بيكتشفوا غرفة سرية بداخل المكتب. وبالإضافة لأن الدكتور جراي بيتعامل مع شيء اسمه الوهم الجماعي، وإنه منشأة ديرسيتو إلها علاقة باضطراب الأشخاص اللي بيعيشوا بالقرب منها، وإلها تاريخ من إنشاء الطوائف لآلهة الطبيعة. كشفت إيميلي إنه اسم ديرسيتو بيشير لطائفة موجودة من قبل الحرب الأهلية. من خلال نفس الغرفة بنشط إدوارد الساعة المكسورة وبعثر على باب بداخل الخزانة، ولكن المفاجأة انه لما طلب من إيميلي تشوف المدخل، إيميلي حكت له انه ما في اي شيء، وتبين انه ما حدا بيشوف هذا المدخل غيره. إيميلي زادت عندها شكوك انه إدوارد صار مجنون. بعد دخول إدوارد على العالم الآخر بتوجه لمكان بيلاقي فيه شخص اسمه جاكوب. هذا الشخص طلب من إدوارد الرحيل لكونه غير مرحب فيه، ولكن بتصير بينهم مواجهة وإدوارد بيقتله. بكمل طريقه للداخل عشان يحل لغز خريطة النجوم، وبعد ما يحل اللغز بتحول جاكوب لمخلوق غريب وبتصير مواجهة ثانية بينهم. وكان لازم يطعنوا في الخنجر اللي معه زي ما هو مكتوب في العقد. أثناء سقوطه للأسفل سحب إدوارد معه للأسفل، وكانت المفاجأة إنهم وصلوا للمنشأة وتحول جاكوب لجيرمي والخنجر مزروع في عينه. وفجأة ظهر رجل الظل، وأثناء لحاقه في إدوارد بيلتف عليه إدوارد وبصير يضرب فيه بشكل جنوني. في هاللحظة بيظهر باتست ومدبرة المنزل بيمسكوه وبيحقنوه بإبرة مخدر. المشهد اللي بعده بيظهر إدوارد جالس على كرسي متحرك فاقد للوعي تماما. بعد ما يستعيد وعيه بتفاجأ في اللي بيشوفه وإنه الجميع ملتمين في المنزل. جيرمي كان مع الدكتور جراي وتمكن من إجراء عملية جراحية لعينه، وهذا بيعني إنه الآن أقل قدرة على العمل عقليا وعاطفيا، وراح يعيش زي ما كان لكونه تم إنقاذه من رجل الظل، ولكنه مش راح يتمكن من التعبير عن نفسه لا عقليا ولا عاطفيا، وبده يظل تحت الرعاية بشكل مستمر. على أي حال الأمور ما انتهت لهون، لأن الدكتور جراي والموظفين والمرضى كانوا مجهزين حالهم لأداء طقوس بداخل المنشأة، وكانت التضحية لهاي الطقوس هي الفتاة جريس
ولما إدوارد شاف الوضع حاول يتدخل ويحرر جريس، ولكن تم إعاقته من قبل باتيست. وبشكل مفاجئ بتظهر إيميلي من العدم وأطلقت النار على رجل باتيست، وبعدها رمت زجاجة متفجرة على شجرة الماعز الأسود، وإدوارد أنقذ جريس. وبعدها بتبدأ الشجرة في التحول لشكل من أشكال الوحوش وقتلت كل أعضاء المجموعة، وكان من الواضح إنه هذا هو الشيء اللي كانوا يعبدوه كل هالفترة. إدوارد طارد الماعز الأسود، وبعد مواجهة عنيفة بينهم تمكن من هزيمته. في النهاية بيجتمع كل من إدوارد وإيميلي وجريس وجيرمي خارج المنشأة وتوجهوا على منطقة نيو أورلينز، وكانت هاي نهاية اللعبة. على العموم اللعبة جميلة وترتيب الأحداث فيها جيد نوعا ما، ولكنها مليانة بالثغرات وبعض الغموض اللي ما له داعي وما تم تفسيره بشكل واضح. بترك لكم التفسير للأشياء اللي ما تم توضيحها في التعليقات. أتمنى يكون الشرح نال إعجابكم. لا تنسوا اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس. نلتقي في فيديو جديد إن شاء الله.